تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات ناحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات غادر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ريحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى، أبا بكر دعوتك لو أجابت إلى ما فيه حظك إن عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، وتجد ما بعينك من غشاها وتهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا اعتريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذخره لك إن ذهبت، هو العضب المهند ليس ينمو، تصيب به مقاتل من ضربت، وكنزا لا تخاف عليه لص، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص أن به كفا من شدادتا، فلو قد ذوقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدتا، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفتا، فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربتا، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله أخذت، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد سبقت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت، فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، وصافي ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست، إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت، وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمت، ستجني من ثمار العجز جهلا وتصور في العيون إذا كبرت، وتفقد إن شهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت وقد فقدت، وتذكر قولتي لك بعد حين، وتغبطها إذا عنها شغلت.
فسوف تعض من ندم عليها. وما تون الندامة إن ندمت إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت. فراجعها ودع عنك الهوينا فما بالبوط تدرك ما طلبت. ولا تحفل بمالك وله عنه فليس المال إلا ما علمت. وليس لجاهل في الناس معانا ولو ملك العراق لو تأتى. سينطق عنك علمك في ندين ويكتب عنك يوما إن كتبت. وما يونيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلت. وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت. لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت. وإن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست. وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت. ومهما افتضت أبكار الغواني فكم بكرم من الحكم افتضرت. وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. فما عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أناخت. قابل بالقول صحيحا وصحي فإن أعرضت عنه فقد خسرت. وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربيحة. فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقوتا. وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إن حلمت. سجنت بها وأنت لها محب فكيف تحب ما فيه سجنت. وتطعمك الطعام عن قريب ستطعم منك ما منها طعمت. وترى إن لبست لها ثيابا وتكسى ملابسها خلعت. وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد بما شهدت. ولم تخلق لتعبرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت. وإن هدمت فزدها أنت هدما وحصن أمر دينك ما استطعت. ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فوزت. فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت. ولا تضحك مع السفهاء لهوا
فإنك سوف تبكي إن ضحكتا، وكيف لك السرور وأنت راهن، ولا تدري أتفدى أم غريقتا، وسل من ربك التوفيق فيها، وأخلص في السؤال إذا سألت، ونادي إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النون ابن متى، ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعتا، وأكثر ذكره في الأرض دائبا لتذكر في السماء إذا ذكرتا، ولا تقل اسبى فيه مجالا، وفكر كم صغير قد دفنتا، وقل لي يا نصيح لأنت أولى بنصحك لو بعقلك قد نظرت، تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعت، وبالتفريط دهرك قد قطعت.